السلام عليكم ورحمة الله. صحة عيدكم خوتي، كل عام وانتم بخير، ربي يتقبل منا ومنكم إن شاء الله. اليوم حبيت نشارككم هذا الفكرة الرائعة والتي تتمحور حول تغيير الأندرويد الخاص بالهاتف لينوفو ال pack تاع أوريدو من كيت كات نحولوه للأندرويد لوليبوب. كما راكم تشوفوا هذه هي la surface تاعو، اندرويد رهيب جدا رائع، خير من الكيت كات الممل، ما فيه حتى عيوب sauf ال langage. تقدر تستعين بالتطبيق اللي يغير لك اللغة تاع ال système. ننصحكم خاوتي بإعادة تحديث ال ROM هذا. كما راكم تلاحظوا هذا هو لينوفو، رانا في ال version 5.0.1. لوليبوب مصاصة. نظام تشغيل رائع جدا. بدون أخطاء، جرافيك رهيب، موني رائع جدا. المهم ثم حاولوا تجربوا. شكرا على المتابعة، تقبلوا تحيات أخوكم بولحية.